تبون غزل زين؟ الغزل غزل سياسي جديد هذه، يقول: لا تطلبين القصايد يا الغزال الشرود، نظرتك توزن قصيد الشاعر المبتدي، وانا اذا جيت بوصف ما على الشعر زود، اكرم بشعري كرامة عزبة بكدي، وتاتي صفوف القوافي صوب وجهك وفود، هاك القصايد ومن ما تشتهين وردي، وجهك من المفترض ينحط عند الحدود، قبل الحروب المميتة تغلي وتبتدي، يقدر يبث السلام بوجه كل الجنود، ويبشر أطفال هالعالم بعمر مدي. ودار العرب وجهك من المفترض ينحط عند الحدود، قبل الحروب المميتة تغلي وتبتدي، يقدر يبث السلام بوجه كل الجنود، ويبشر أطفال هالعالم بعمر مدي. ودار العرب دامها فتنة نزاع وصدود، وما تقدر ترد تاريخ براس الجدي، كفي حروب العرب وسعي بوجه اليهود، القدس طفلها تقاوم قبضة المعتدي، ودام العرب ما قووا يكسونها بالورود، طلي بوجه اليهودي طله يهتدي، انتي نهارا يصبحني بطعم الخلود، ألطف من الغيم لا عانق رذاذه يدي، ووفى من أغاندي في وقفته للهنود، يوم الذياب في بلاده والوحوش تعدي، وشعر الغزل قبل عرفك في وصوفه يعود عليك، كنه يبا يتنبأ بمقصدي، واللي يقولوا عشق أسمى ومل والعنود، تراه مخون من اللي يسرقون بلدي، وقسى من المال يوم انه يحط القيود على يدين السنافية ويرفع ردي، ردي على من يعذربنا بقل الردود، أدري بأن قلبك رهيف وكفك ندي، ولا أقبلوا لا تخليني شرات القعود اللي رمتها الحظوظ بعزبة الأجودي. سؤال.